السلام عليكم، واضح، مرحبا بكم في سيق. في الوقت اللي نكون نقدم في العرض تاعي نحس باللي ماشي انا، هو انسان واحد اخر، لاني نشوف باللي مستحيل باش نوصل لهذا المستوى، ونحس روحي فرحان بزاف ونولي نطمح باه ندير اكثر من هذا. كانت عندي 7 سنين ملعب مدرسي، كي ندير shoot تاع balle تضرب الحيط، pas mal de fois تضرب الحيط طرطق، normalement تضرب الحيط تولي تطرطق. اول رياضة مارستها هي رياضة الجيدو، تما لقيت عندي واحد الطاقة بصح ما كنتش نعرف كيفاش نستغلها، كنت صغير وما كاش لي يوريك وما كاش لي orienter ك. انا من قفلت 14 سنة وليت نفكر كيفاه نروح للعالمية بهذه الرياضة. هي الناس كاين اللي يقول لك حكمه، كاين اللي يقول لك جن، كل واحد وش يقول. هي لا، هي معادلة بسيطة، اذا كانت عندنا اراده وكنا حابين داك الشيء نقوموا به، اذا ما كناش حابينه ما نقوموش به. قضية تاع انك تحب الشيء اللي دير فيه وتامن بالامكانيه تاعك وتامن بنفسك. وفي العالم هذا اللي انا عايشين فيه ما كاش حاجة مستحيلة. Dans la vie rien n'est impossible، si on veut on peut. دروك راه عندي 49 سنة، 49 سنة، ودروك راني نحضر باه نسجل رقم قياسي عالمي باه نقطع يعني عدوا، يعني footing petite foulée 520 كيلومتر في 48 ساعة. C'est pas facile باه تقولها، c'est pas facile باه تطبقها، و incroyable و inacceptable imaginable. Mais انني مستعد لها، انني نشوف فيها comme un verre d'eau parce que c'est mon domaine.